السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان البنات؟ ان شاء الله غتكونوا مزيان. يلقاكم هذا الفيديو نتوما مزيانين ان شاء الله. البنات سمحوا لي على هذا الصوت، داكشي باش ما كنقدرش نهضر ما كنديرش الفيديوهات هضره فيهم، حقاش مريضه من بعيد عليكم من الحنجرة ديالي، يعني ما كنقدرش نهضر. المهم قبلوا على هذا الصوت وصافي. المهم البنات يلا نساريكم في مدينة الرباط. هانتوما كتشوفوا البنات، هذه راه رحنا دابا قدام صومعة حسان، وكنشوفوا الواد ديال سلا. هانتوما كتشوفوا البنات، هذه القنطرة ديال سلا اللي كدوز لسلا، وهذا الواد اللي كانوا كيقطعوا من واحد الوقت دابا لحد الان. هانتوما كتشوفوا كيردوا هاد البلاصة هذه البنات، هاد البلاصة زوينة، يعني داروا هاد القنطرة، يعني المهم قنطرة بين على الواد ديال اللي كيدوز لسلا. هانتوما كتشوفوا هاد البنات واحد المنظر زوين جميل جدا. شوفوا هاد البنات، ها هي الصيفره ديال البرج ديال سيدنا، وهذا المسرح. هانتوما كتشوفوا هاد البنات، ما تسخاوش كاع، يعني منظر زوين. هانتوما كتشوفوا هاد البنات، يعني دابا غادي يدوز ترامواي. هانتوما المهم انا عجبني هذا المنظر مزيان مزيان، رحنا عاليين دابا الفوق. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما واحد المقطع الفيديو تقطع لي البنات، ما حقاش ما تصور ليش. المهم احنا دابا قدام، احنا في الشارع ديال صومعة حسان، يعني مسجد حسان، يعني ها هي صومعة حسان. كنا في الشارع على برا فاش كنت كنصور. هانتوما البنات راه ما تصوريش مزيان البنات والله. المهم هانتوما كتشوفوا مناظر زوينة بزاف. هذا المسجد لداخل البنات، المسجد لداخل دخلنا نصليو، وصورت هاد بعض المقاطع، يعني ما كنبغيش نصور الناس البنات راكم عارفين. هادي برا صلينا عند الباب داخل، صلينا وجينا خارجين، وصورت داك هانتوما كتشوفوا صورت غير داك الوسط ديال ما بين النساء والرجال، بحال خصات وصافي. فين كي هانتوما البنات، هانتوما هذا الحدود بين النساء والرجال، يعني الجهة اللي كيمشيو لها النساء. هو كبير بزاف ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا، هانتوما مسجد زوين بزاف ونقي الصراحة، يعني ما نقولكمش. هذا مسجد حسان، راني درتو في شورتوس ولكن ما درتوش فيديو. دابا هذه واحد الخصه برا، غير برا واحد الخصه، يعني قبل ما تدخلوا المسجد. هانتوما غير برا في الساحة. هانتوما البنات كتشوفوا مناظر زوينة بزاف، وهنا السياح الاجانب، يعني فيه بزاف ديال الاخر، واخا المشتا، واخا يعني البرد وداكشي، والله الا جايين السياح من كل دولة الصراحة. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما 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 هادو راهم سياح كلهم اللي كتشوفوا هنايا. زعما الناس هانتوما البنات، هانتوما هادو كلهم كور اللي كتشوفوا، كلهم كور المغاربة ديالنا، العرب ديالنا صلاو ومشاو. كانت الجمعة صلاو ومشاو، بقاو غير الناس اللي اجانب ديال برا. هانتوما كتشوفوا هادو كلهم كور، كلهم سياح. هانتوما صومعة حسان. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات. هانتوما حنا دابا غاديين، هادو راهم جاو دايرين رحله كور حتى هادو. هانتوما البنات دايرين رحله كيقولوا لهم شنو كاين، شنو هذا، شنو يعني فين جيتو وعلاش جيتو وداكشي. هانتوما هذا فندق. هانتوما البنات يعني داكشي زوين. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. ما تنساوش like واشتراك فضلا وليس امرا. كنشكركم بزاف البنات على الدعم ديالكم بزاف بزاف بزاف. الجداد مرحبا بهم والقدام كتر خيرهم وخلف عليهم، وشكرا بزاف، الله يحفظكم البنات. ايوا كنبغيو ندير لكم شي حاجة هكا زوينة، ولكن حنا ما عندناش مناظر هنايا حتى كنخرجوا عاد يكون شي حاجة. المهم هادشي كلشي.